السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبنا متابعين صبري والي على اليوتيوب والفيسبوك. نهاركم جميل، يومكم زي العسل بإذن الله عز وجل. من مشروع جديد ومن مكان جديد على طريق مصر اسكندرية الصحراوي. بننفذ إن شاء الله بإذن الله مشروع عنبر حمام لاحم فرنساوي. حاجة كده ما شاء الله على الماشي، جميلة خالص. تعالوا معانا كده نشوف فخارتنا عاملة إزاي، الشغل بتاعنا عامل إزاي. ما شاء الله. بصوا حجم الفخار، طبعا انا زي ما قلت لكم قبل كده واتكلمت معاكم على جوده الفخار وحجم الفخار. الفخار فيه احجام كتير مختلفه وفيه خامات كتير مختلفه، حاجه عشوائي كده انا مش يعني ايه بظروفها. يعني بص حجم الفخار كلمتكم عنه قبل كده، دي من اعلى جوده فخار بنشتغل بيه. اعلى جوده فخار، في فخار زي ما قلت لكم نفس الحجم ونفس الخامات ولكن في اقل من السعر. شوف حجم الفخاره ما شاء الله تبارك الرحمن. مالكش دعوه، المعلومه برضو اللي انا بقول لك عليها دايما، مالكش دعوه بفتحه الفخار. اللي يخصك اهم حاجه كرش الفخاره، لان الحمامه لما هتيجي تبيض وتشتغل هتشتغل جوه مش هتشتغل بره. تمام. ما شاء الله اللهم بارك. حجم الفخار بتاعنا، كميه الفخار، رنه الفخار زي ما عودتكم دايما. سامع صوت الفخاره؟ زي ما عودتكم دايما بقول لك رنه الفخار حاجه ما شاء الله. دي من اعلى جوده فخار. ده تشيل معاك لاحم فرنساوي، كريزلي، بلدي، تلكينات، زواجل، هزاز، شوكولاباز، بري، روماني، نفاخ، تشيل معاك جميع انواع الحمام. تعالوا معانا كده هنروح هناك نوريكم الوضع واحده واحده. طبعا ارقام التواصل بتاعتنا 01000 73978 03 وحايد 858 30 31. الشغل في كل المحافظات يا جماعه، احنا ايه مش في مكان واحد، يعني في اي محافظه بنجيلك وفي اي مكان هنجيلك. تمام. العنبر بس معمول عشان جوه شويه، معلش تعالوا معانا. اللهم بارك. بسم الله. بصوا بقى، العنبر ده تقريبا مساحه 5 في 5. تمام. المساحه بتاعته كام؟ 5 في 5 كده، 5 وكده 5. واخد معانا كام فخاره؟ واخد 600 فخاره. واخد كام؟ واخد 600 فخاره. الجنب ده هيطلع جدار مستقل، بس هو احنا ان شاء الله هناخده كله مع بعضه دوران. والجانب ده معايا هيبقى برضه هناخد معاه تلتين وكده، وهيفضل الجنب ده هو بس معايا في الاخر هيبقى زي ايه سلك كده هينزل عليه مشمع عشان الجو البارد. بصوا يا جماعه، يعني برضه الجدار بتاعي المفروض يكون على طوبه ونص. هنا الجدار معمول على طوبه بس او طوبتين كمان، لان بص تعالى عشان الكاميرا تجيب. لو خدت كده اهو الجدار، بص فايد يعتبر واخد معايا قد ايه؟ نص الجدار. تمام. يعني كده يا دوب الفخاره هتبقى اهي. فانا هنضطر نبدا من تحت، عشان المفروض الجدار ده على طوبتين، ياخد طوبه كمان غير الطوبه دي. تمام. عشان يشيل ايه؟ يشيل فخار. فانا حتى الفخار اللي شغال بيها فخاره العنبر بالذات حاجه جوده عاليه وحجم عالي. تنتظروني اخر اليوم باذن الله عز وجل، هنتابع معاكم الفيديو، نكمل معاكم مرحله مرحله وبدايه بدايه. نهاركم زي العسل وصباحكم جميل ويومكم خير ويومكم رزق. ادعوا لنا بالبركه وادعوا لصاحب المكان بالبركه. استنوني في اخر اليوم. جزاكم الله خير في حفظ الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.